السلام عليكم، شراكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا لاباس. جبت لكم اليوم فيديو جديدة لملابس الاطفال، فيها les baskets، فيها les capuchons. المهم المحل هذا محل Des Griffes stock باتنة اللي جاي في les allées بن بولعيد، قدام les allées بن بولعيد. تبعوا معايا راح نوصلكم للمحل. هنا رانا في les allées بن بولعيد قدام الراس ولا التمثال تاع بن بولعيد. مشيو معايا منا حتى نلقاو l'ORL، العيادة تاع الانف والحنجره اللي كانت ثم حاله بكري، دركا normalement راهي قافله. هذه العيادة عندها واجهتين، الواجهة الاولى جاية على les allées كيما راكم شايفين منا على la gauche. الواجهة الاولى كيما قلت لكم تجي منا هكذا على les allées، والواجهه الثانية في هذا الطريق. اذا حنا نمشيو من الطريق هذه مباشرة راح نلقاو المحل Des Griffes store باتنا، stock باتنا على اليمين. نمشيو قد قد منا راح نلقاو قدامه بيتزيريا فازو، normalement بيتزيريا زو، وهو على اليسار. نلقاو البيتزيريا الاولى ومن بعد نلقاوه هو وراه هي بعد. اذا المحل هذا اسعاره جد جد مناسبة. راح نخلي لكم الصوت تاع صاحب المحل اللي نعت لكم الانواع اللي عنده، سواء في les pyjamas ولا في les capuchons ولا في الصبابط و les baskets، وراح يمد لكم كل الاسعار والاعمار المتوفرة في كل حاجة وكل موديل. اذا هذا هو المحل، منا الدخلة تاع المحل ندخلوا اليوم ونشوفوا واش عندهم. اذا اول موديل حطيته لكم هذا الكابيشون، في جاية من داخل مقطنه Primark، marque Primark، دايرة 200 الف، فيها الاعمار و la couleur هذه هي noir بال jaune، les couleurs جايين ما شاء الله. نجيو للموديل الثاني، عندنا les pyjamas. هاد les pyjamas فيهم la marque H&M، فيهم تاع البنات وفيهم تاع ولاد. اذا هاد les modèles كامل راهم داروا 150. عندنا موديل ديزني برك لي داير 120، الباقي كامل كامل راهم 150. tissu تاعهم راهو حاجة مليحة بزاف كيما راهو باين في la photo. اذا عندهم بزاف des motifs، سواء ديزني، لوفي، سبايدر مان، حوايج يعني ما شاء الله. يبداو يلبسوا من عامين حتى ل8 سنين. نخليكم تشوفوا كامل les motifs عنده وراح يوريهم لكم كامل، ومن بعد نجيكم في الصباط تشوفوا واش عنده، واش هما les pointures وواش هما les couleurs و les prix. جيو هنا الصبابط اللي عندهم des training تاع الولاد الصغار، يلبسوا من ال pointure normalement من 21 حتى ل 31. هاد الصبابط كامل داروا 200 الف. les training هذو اللي قلت لكم من 21 حتى ل 31 داروا 200 الف. عندهم des motifs كيما راكم تشوفوا في la matière تاعهم، راهم يتلوطوا يصلحوا للشتاء، حاجة ما شاء الله. ما عندهمش غير les training، عندهم ثاني les babouches. اذا هذو les motifs اللي عنده في les training كامل يلبسوا حتى 30 31. نجيو les babouches، هذا ال babouche دار 100 الف، حاجة ما شاء الله، حاجة tendance تاع السنة، ويلبسوا حتى ال 40، من 36 حتى ال 40، وداروا 100 الف. او ينعت لكم في les motifs، ال motif واش فيه و les couleurs المتوفرين فيه كامل. نجيو ال motif هذا اللي جاي من داخل مقطن، من برا يبان بلاستيك ومن داخل راهو مقطن. هذا importation تاع الخارج، دار 90 الف. ثاني les pointures فيه حتى ال 40. هذا ال motif تاع الولاد الصغار ولا ال babouche هذا تاع الولاد الصغار راهو دار ب60 الف، فيه les pointures من 24 حتى ل 35. فيه des motifs تاع بنات صغار وكاين تاع البنات وتاع les garçons. les garçons فيه سبايدر مان كيما راكم شايفين، ولا هذا الطوموبيل وشي هي. عنده les motifs، هذا دار 90 الف، هذا اللي فيه هذا الارنوب. اذا هذه هي الفيديو تاع نهار اليوم. شوفوا كامل واش راح يزيد يوري لكم كامل les motifs اللي عنده تاع الولاد. تاع الولاد كامل راهم داروا 60,000، هذاك تاع الارنوب برك اللي دار 90,000. اذا عجبتكم الفيديو كالعاده ما تنساوش دعموني ب j'aime وتعليق محفز، وحاولوا تبارطاجيو الفيديو مع اصدقائكم في مواقع التواصل الاجتماعي. انا نخليكم صفحه المحل في صندوق الوصف او في اول تعليق، ونخليكم معاهم رقم الهاتف لاي استفسار. اذا انا نخليكم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم.